سندويتشات شاورما لحمة على الطريقة المصرية بمقلاية واحدة، وبتصير معاكي ب10 دقايق. طعمتها خطيرة، بتاخد العقل، ومتأكدة انك حتعمليها كل اسبوع من كتر ما هي طيبة. بدنا مقلاية ما بتلزق، حنحط فيها الزيت وننزل شرايح اللحمة، وحنحط لها لية قد ما بتحبي لية حطي، وبدنا علبة لبن ومعلقة صغيرة بهارات لحمة و7 بهارات وفلفل وعصير ليمونة وربع كاسة من الخل. حنقلبهم لحد ما تسخن واللحمة تنزل ميتها. لبينما ما تستوي حنجهز البندورة. حنحط بندورتين هيك شرايح، وبصلة حجم كبير، وحزمة كبيرة من البقدونس. حنحط لهم ملح وفلفل وسماق، معلق صغار. حنقلبهم منيح، وبس تستوي اللحمة حنظبط الملح تبعها. دائما اللحمة بنحط لها الملح آخر شي، وحننزل هالخضار عليها ونقلبهم هيك مشان يتوالفوا على بعضهم، وبعدين حنسكر عليهم منشان تدبل الخضار. بعدين نزلي عليهم دبس الرمان قد ما بتحبي، وكمان الطحينة، كتري انتي وكرمك، كتري كتري، بتجنن فيهم. وآخر تقليبة، وجيبي هالخبز الكايزر صمون اللي ما بعرف شو بتسموه عندكم، واحشي هاللحمة، واعملي قدامه بطاطا أو جيبي شيبسي جاهز، وحطي كمان اكسترا طحينة ودبس رمان، بتجنن عن جد. لما تذوقوها انتو حتدوقوا من كتر ما هي طيبة، لازم تجربوها عن جد. باي باي.